والله فلك، بيت ابو حمودي صار لهم شهرين ما مطيني دين. ها بابا. اي مريوم، هم زين اجيتيني، اريد اروح بيت ابو حمودي، ما مطيني دين من زمان. اوف، شو اليوم لا اكو سحب لا هاي. خلينا نفتح بث واسوي اعلان، بلكت الله يفتحها بوجهنا. شباب، اليوم جبت لكم عروض رخيصة. شوفوا هذا، مو كان ب3 صار ب1000. هذا مو كان ب1000 وربع صار ب500. هذا مو يقولون عليه 6.5، هم صار ب1000. لحقوا شباب لا يخلص العرض. النوبة شنو؟ هذا البلاك، مو الطبقة ب6.5 صارت ب1000 دينار. اعطيني معجون ب500. هاك هذا المعجون، وانت شو تريدين؟ انت مو مسوي عرض؟ اي، مسوي عرض. اريد زيت، نريد نتعشى. هاك هذا. مريم، انت مو مسوي عرض على الحليب؟ اعطيني حليب لاخوي. تدللين، هذا الحليب. مريومه، ذولا بيت ابو محمد ما انطوني دين ولازم اتعارك وياهم. مريومه، خوش بايع ابيع، بايع المعجون وبايع الحليب. بابا تدلل، بعت لك المحل كله. هذا ابو جملة يطلبني، خلنا نعطيه فلوسي. هاك خلنا 4000. شنو هي؟ 4000؟ هذا بيعك كله، الزيت ماكو، الحليب ماكو. مريومه، نهبنا مريومه. طين حليب ديلاك ب1000. حليب ديلاك ب1000، باع حليب ديلاك ب1000.